السلام عليكم حبايبي. اليوم جيتكم بطريقة الفلافل عراقية. عندي هنا حمص مجروش منقوع قبل يوم، وراح اضيف له بصل وثوم وشوية معدنوس، اثرمه بالمثرامة، بعدين اخلي له البهارات. ضفت المواد، راح اثرمه وارجع لكم. وهسه بعد ما ثرمناه بالمثرامة هيجي صار، راح اخلي له البهارات. البهارات عندي سودة وكزبرة وثوم مطحون، كمون وملح وبهارات فلافل، راح اضيفها واعجنه. وبهيجي يكون جاهز، ماكو اسهل من عنده. سهمكم العافية.